Herzlich willkommen bei Herzlich Deutsch. النهارده هناخد فكرة عامة عن الروابط الثنائية. هو ايه الفكرة اصلا؟ يعني ايه اصلا فكرة روابط ثنائية؟ احنا عندنا روابط عادية خالص. قبل ما ندرس الروابط الثنائية لازم الاول نمر بأبسط واهم واول نوع من انواع الروابط اصلا. هكتب انا كلمة ومطلوب منكم حد يقول لي ايه هي، اختصار لايه. aber den und sondern oder دول 5 روابط عندنا لما بيجوا في مكان ما بيغيروش في ترتيبة الجملة أي حاجة. ممكن يربطوا صفتين على بعض، ممكن يربطوا مفعولين على بعض، ممكن يربطوا مفعولين داتيف على بعض، ممكن يربطوا خبرين جملة على بعض، ممكن يربطوا جملتين على بعض، ممكن يربطوا جملتين أساسيين على بعض، ممكن يربطوا جملتين أمر على بعض، ممكن يربطوا جملتين استفهام على بعض. المهم إن هم بيربطوا حاجات لهم نفس الفكرة. الرابط الثنائية لما تيجي تدرسها، اللي هو درس النهارده، لما تيجي تدرسه عمرك ما هتدرسه غير لما تقرا الكلمة دي. عمرك ما هتفهمه غير لما تقرا الكلمة دي. zweiteilige Konjunktionen. اللي يهمني فيهم كلمة zweiteilige. تايل يعني جزء. zweiteilig يعني متقسم لجزئين. zweiteilige Konjunktionen يعني روابط متقسمة لجزئين. ده الترجمة الصح بتاعتها. روابط منقسمة إلى جزئين، مش روابط ثنائية. يعني إيه روابط منقسمة لجزئين؟ تعالوا نرجع للعربي شوية. لو قلنا مرة يهنيني، عمرك ما هتقدر تقفل الجملة على كده. لازم بعدها تقول كلمة ومرة يبكيني مثلا. لو جيت في العربي وقلت إما أن تكون صادقا في حبك، عمرك ما هتقدر تختم الجملة على كده. لازم بعدها تقول وإما أن تترك قلبي في سلام مثلا. إيه المقصد من الكلام ده؟ إن وجود الرابط مرة ده اللي هو الأولاني ده يتعين عليه وجود الرابط مرة الثانية. ما ينفعش انك انت تقول مره يهنيني كده وتسكت. وجود الرابط اما او وجود كلمه اما يتعين عليها دخول كلمه اما على جمله جديده. واما زي مثلا لما اقول ليس فقط لست امي فحسب، على الاغلب هحتاج بعدها تكمله ولكنك ايضا صديقتي مثلا. يعني دخول ليس فقط ليس فحسب يتعين دخول ولكن في الجمله اللي بعدها. تمام. عندي مثلا لا احببتني، لازم اقول بعدها ولا اكرمتني. لا ولا. هي دي الروابط الثنائيه موجوده في كل اللغات اللي ربنا خلقها. تعالوا ناخد الاولاني منهم زفول als auch. المعنى تقدر تترجمها بمعنى ليس فقط بل ايضا. وعندنا في الالماني حاجتين بيدوني نفس المعنى بتاع ليس فقط بل ايضا. اول واحده منهم هناخدها زفول als auch. als auch بتيجي على بعضها كده ما بتفترقش، عشان كمان شويه هنلاقي حاجه معينه كده تمييزا لالس اوخ عن حاجه تانية هناخدها كمان شويه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني هي بتترجم بمعنى ليس فقط بل ايضا، او ممكن تترجم بمعنى كذا فضلا عن كذا. هنا هي ربطت ايه في الجمله؟ مفعولين الاكوزاتيف بتوع الجمله. الاكوزاتيف بتوع الجمله ايش فريشه زوفول دوتش als auch انجلش. ولو كان دي مفعول اكوزاتيف كان اخذ نفس الاعراب. يعني لو ده ظاهر هنا اعراب كان ظهرت علامه. يعني Er kauft sowohl Brot als auch Milch. Das Essen ist sowohl lecker als auch gesund. ايه معناها؟ مثلا لما ناكل اكل نباتي ونقول عليه والله هو ما كانش بس صحي، ده كان لذيذ كمان. Das Essen ist sowohl gesund als auch lecker او das Essen ist sowohl lecker als auch gesund.
جميل. هنا هي ربطت صفتين في الجملة اعربهم وكأنهم خبر. ist sowohl freundlich als auch hilfsbereit. يعني هو مش بس freundlich، هو كمان لطيف متعاون. هو كمان متعاون. مش هو بس لطيف وودود، هو كمان متعاون. طب ممكن تربط افعال؟ Er kann sowohl kochen als auch backen. يعني ده مش بس بيطبخ، ده طلع كمان بيعرف يخبز، ما شاء الله عليه. Ich möchte sowohl lesen قصدي als auch schreiben. هو أنا مش بحب القراءة فقط، لا بحب الكتابة يعني كمان. انا مش عايز بس اقرا، انا عايز كمان اكتب. قصدي أنا مش عايز. أيوه. Er arbeitet sowohl im Krankenhaus als auch in einer Praxis. وممكن كمان اقول er achtet sowohl auf كذا كذا als auch auf كذا كذا. بياخد باله من كذا كذا وكمان كذا كذا. موضع als auch بتيجي مع العنصر الثاني وبتيجي هما الاثنين مع بعض ولا تنفصل. مهم جدا حته ولا تنفصل دي، مهمه عشان خاطر كمان شويه هنعرف حاجه معينه في رابط تاني. als auch الاوخ هنا ما تنفصلش عن als. عندنا حاجه بنفس المعنى تقريبا، nicht nur sondern auch. nicht nur sondern auch. لو سمحتم نقرا دي sondern، الله يخليكم، ما اسمهاش sondern ولا sondern. ich spreche nicht nur Deutsch sondern auch Englisch. انا مش بتكلم بس الماني، لا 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 اتحدث الالمانيه فحسب، بل اتحدث الانجليزيه ايضا. Er trinkt nicht nur Kaffee sondern auch Tee. ist nur schön sondern auch klug. هي مش بس جميله، دي ذكيه كمان. طبعا دول يعني صفتين صعب جدا يتجمعوا. اوكي عفوا. مع الافعال er kann nicht nur kochen sondern auch backen، اللي كنت ممكن اقولها ايه اللي كان بديلها er kann sowohl kochen als auch backen، ودي كانت er ist sowohl schön als auch klug. صح الكلام؟ نفس الفكره. ممكن تدخل على جملتين، يعني اللي فات ده كانت دخلت على فعل، على صفه، على جزء من الايه، من الجمله. هنا ممكن ادخلها على جمله كامله. Nicht nur arbeitet er viel sondern er hilft auch seinen Kollegen. هنا طبعا seinen في حالة داتيف، حالة داتيف، وهنا sondern في مرتبة صفر. تمام؟ هنا sondern في مرتبة صفر، وهنا nicht nur، وكانت يستحسن قوي انها تيجي في المرتبة الأولى هنا، ويجي وراها الفعل في المرتبة الثانية. خدوا بالكم. Nicht nur lerne ich Deutsch sondern ich übe auch jeden Tag. مش هتقدر انت تعمل موازنه ما بين الليرنين والاربايتن، لا لا. Du musst entweder lernen oder arbeiten. هنا هي عطفت فعلين في الجمله. طب ممكن ادخلها على جملتين، وهحتاج هنا komm. Entweder kommst du heute oder du kommst morgen. تمام؟ هنا دخلت على جملتين وكنت ممكن ما اقولهاش، كنت ممكن ما اقولهاش اودا دو كومست، لان دلوقتي انا عندي دو هنا وكومست هنا ودو هنا وكومست هنا. ما كنت ممكن اقولهاش كده، كنت ممكن اقولها اودا مورجن على طول.